السلام عليكم الاخوان، كنتمنى انكم بخير وعلى خير. دونك من بعد ما كنطلقوا لا بوبليسيتي وتبداو يجيو لي ريزولطا، بيان سور هنا الفيسبوك هذا هو لو مونطون اللي تتبدا تديبونسي. دونك هنا راه خسرنا تقريبا 5.71 دولار مثلا. فيسبوك راه غيبدا تيطلع لك شحال لو مونطون اللي كتخسر في هاد البلاصه ديال لو مونطون ديبونسي، باش تعرف شحال اكزاكتومون دابا خسرتي في لا جورني ديبونسيتي في الفيسبوك. باش نعرفوا التوتال شحال خصنا نخلصوا الفيسبوك وفين هما لي فاكتور ديالنا، ولا بغينا ندخلوا لي فاكتور في لا كونطابيليتي مثلا الا عندنا شركه تنجيو لا فاكتوراسيون. دونك هنا مثلا دابا لا فاكتوراسيون عندها علاقه بالكونت بوبليسيتير، كل كونت من هادو عنده لا فاكتوراسيون ديالو. دونك دابا مثلا حنا في هاد لو كونت حنا واصلين ل 58. دونك فيسبوك كيفاش تيخدم في الفاكتوراسيون؟ فيسبوك دائما تيسلفك الفلوس، مثلا دابا راه هو مسلفنا هاد 58 مثلا دولار، كل ما انت تخلص مثلا داكشي اللي كيتسالك في فيسبوك كل ما كيزيد يسلفك اكثر. بحال دابا في الاول فاش يلاه تتحل كونط راه تيسلفك واقيلا غير 3 دولار، من بعد ملي تتخلص ليه ديك 3 دولار تيعاود يزيد يسلفك حتى ل 5 دولار، من بعد 5 دولار 10 دولار، وانت غادي تطلب ليه اكثر حتى تتوصل. دابا مثلا هذا فيه 300 دولار دو كريدي، الا بغيت نزيد نطلب ليه اكثر مثلا تندير جيري، تنقول فيسبوك راه دابا انا بغيت 500 دولار ديال لو بلافون، دونك ديال ليميت. من بعد ما تخلص دابا ملي غادي يوصل لو مونطون هاد 300 دولار وغادي تخلصها مثلا، غادي يقدر يزيد فيسبوك ديك الساعه غيعطيك 700 دولار مثلا. ان اوتر كونت تقدر تلقى فيه اكثر، مثلا هذا كيتسالنا فيه 700 دولار انسي دو سويت. دونك كل بارفو مزيان يكونوا عندك بليزيور كونت تكون هذيك لا ليميت دو كريدي عندك طالعه، مثلا هذا 700 واحد اخر فيه 300 واحد اخر فيه 500 واحد اخر، تكون عندك واحد 50,000 درهم ولا 40,000 درهم تتكون عندك ديجا على باز تقدر تخدم بها الفيسبوك، حتى تخدم بها عاد تتخلص باغ لا سويت الفيسبوك. بيان سور انت من يلاه تتكون بادي ما تيكونش عندك هاد الليميت، حتى تبدا تتخلص باغ لا سويت. مره تتخلص 10 دولار 20 دولار 30 دولار 40 دولار 100 دولار 50 200 دولار وانت غادي والفيسبوك تيسلفك. دابا ملي تتكونسومي من حنا غنوصلوا ل 700 دولار غتحبس لا بوبليسيتي ديالنا، لو كونط غيولي ديزاكتيفي، غادي نخلصوها عاد ديك الساعه غيعاود هاد لو سوي هذا كيعاود يهبط ا زيرو. هنا بيان سور لي مود دو بايمون ديالنا، دونك لا كارت بونكير تتاسوسي هنا، دونك تدير ديفينير ان كونت، وهنا تدير يا اما اجوتي ان مود دو بايمون الا مثلا هذيك لا كارت ديالك ما بغاتش دوز بها البايمون، تدير اجوتي ان نوفو مود دو بايمون، ولا تتخلص بلو مود دو بايمون ديجا اوتيليزي مثلا. دونك هنا تيقول لك فيسبوك واش بغيتي تخلص لو مونطون كامل ولا بغيتي تقسم مثلا لو مونطون، تقدر تقسم مثلا تخلص بهاد لا كارت ان مونطون بالباي بال ان اوتر مونطون انسي دو سويت. دونك هنا بيان سور باي بال تقدر تاجوتي، تقدر تسيليكسيوني الباي بال وتخلص بيه ديريكتومون الا عندك لو سولد في الباي بال. سينون راه تتخلص بلا كارت بونكير ديال الاي كوميرس ولا ديال الدوطاسيون توريستيك. دونك الدوطاسيون توريستيك فيها 45,000 درهم في العام، دونك تمشي تتشارجيها بالباسبور ديالك. ودابا لا كارت اي كوميرس راه فيها 15,000 درهم، يعني في التوتال راه عندك تقريبا 60,000 درهم في العام اللي تقدر تخلصها فيسبوك. ابخي راه تاخذ لو سولد من عند الدراري في الباي بال، راه تيبيعوا الدراري لو سولد. الا احتاجيتو بيان سور لو سولد في الباي بال غير صيفطوا لنا ان ميساج، راه كاين لو سولد في الباي بال اللي بغى يخلص به الفيسبوك، دونك راه تقدر تخلص به الفيسبوك. بيان سور اشنا هو داك لو باي بال؟ هاد لو باي بال واحد لا بونك اون لين تتحط فيه فلوسك اون دولار وتقدر تبقى تخلص بها سوا الفيسبوك سوا بزاف ديال لي زوطخ سيرفيس. دونك ملي تجيب انت لو سولد تقدر تشريه من عند الدراري اللي ديجا عندهم لو سولد في الباي بال ديالهم، تيعطيوك انت لو سولد تتخلصهم انت اسباس باش تقدر تبقى تخلص الفيسبوك من بعد. ابخي حاجه اللي زوينه في الفاكتوراسيون هي هاد لو بلافون دو ديبونس. ملي تتكون طارق مثلا بزاف ديال لي بوبليسيتي، مثلا بزاف ديال لي كومباين، وتتخاف بعض المرات ما انك ما تردش البال، يعني ما تجيش تشوف الريزولطا وتحبس وتموديفي، ولا مثلا تقدر توقع شي حاجه وتتنسى الفيسبوك. دونك الحاجه اللي تقدر تنفعك هي هاد البلافون دو ديبونس. بحال دابا هنا ملي تنحطوا ليه دابا لو سي، دابا غادي يوصل 3110 دولار وغادي تحبس لا بوبليسيتي كامل، واخا حاط ليه في لي بودجي انا 100 دولار 200 دولار في شاك كومبان ولا 20 دولار 30 دولار، دابا غادي يوصل، دابا هو خاسر 3000 مثلا و800 و9، اون فوا غيوصل 3810 غيحبس لا بوبليسيتي. دونك انا ملي غيحبس هو لا بوبليسيتي غادي نجي غنعطيه ان اوتر سي، غنقول ليه دابا تتوصل 3000 مثلا و840 دولار، نزيدو 30 دولار. دونك اون فوا وصلت 3840 دولار دابا غيعاود يحبس لا بوبليسيتي،
دونك انا ديك الساعه تنجي نعاود نموديفي لو سي. هنا ما تنحتاجش نبقى نبدل البيدجي ديال شاك كومبان ولا شي حاجه، تنجي تنقاد غير البلافون دو ديبونس اوتوماتيكمون تيتحبسوا لي بوبليسيتي، تنموديفي لو سي تيعاودوا يطلقوا باش ما نبقاش نقيس في البيدجي ديال شاك كومبان بوحدها، لان داكشي تيعاود عاوتاني يعاود ليا البيكسل ا زيرو، ويعاود عاوتاني يعاود ليا لوبتيميزاسيون ا زيرو. دونك من هنا ملي تتقاد هنا حتى حاجه ما تتعاود ا زيرو، لا بوبليسيتي اوتوماتيكمون تتطلق اكتيف كيف ما كانت. دونك هادي مزيانه باش تنبقى مراقب لي ديبونس ديالي، ما تنتصيدش ان واحد النهار نغفل نجي نلقى واحد 200 دولار تخسرت وانا ما رديتش البال. دونك هاد لي بلافون دو ديبونس تيعاونوني. بقى لينا حاجه وحده اللي هي لي فاكتور. دونك هنا بالنسبه لا فاكتوراسيون، هنا تنقدر نحط ليه لو ليدونتيفيون فيسكال مثلا ديال واحد لا سوسيتي ديالي، وفيسبوك في لا فاكتور تيجينيري لك على حساب هاد ليدونتيفيون فيسكال. الا بغيتي تكونطابيليزي مثلا ديال لي فاكتور تقدر تكونطابيليزيهم بحال هكا بهاد ليدونتيفيون فيسكال. دونك في لو باي تدير المغرب، ومن هنا تدير لي دوني ديالك. دونك هادي مزيانه. دونك تجي الكونت بوبليسيتير راه غادي تلقى فيه هاد البلاصه تتعمر فيها ليدونتيفيون فيسكال الا كانت عندك اونتربريز باش تربح هاد لي شارج هادو تدخلهم في لا كونطابيليتي. دونك هذا ما كان بالنسبه لا فاكتوراسيون. جو بونس راها واضحه. ابخي كتلقى لي فاكتور ديالك هنا راه تقدر تيليشارجيهم مثلا اون بي دي اف و تتخليهم عندك. هادو اللي تتعطي للكونطابل اون فوا تيليشارجي مثلا لا فاكتور، تقدر تعطيها ديك الساعه للكونطابل فيها ليدونتيفيون فيسكال ديالك